السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل الله كنا جبنا المسدس ده رجالة ساتا اكس 5500 او في حاجة في شريط بيضاوي اهو زي ما احنا شايفين او اي. دي على فكرة شكل الراية اللي شركة ساتا ديت عاملاها. المسدس يا رجاله، احنا جايبين المسدس دون ضمن قائمه التشغيل على القناه. يعني عندكم قائمه تشغيل خاصه بالمسدسات، بنجيب بيها الساتا، بنجيب فيها الاواتا، بنجيب فيها الديفيلبس، بنجيب فيها الانكو، الاي بي تي، الصيني، اي مسدس الاسباني بنجيبه بنعرضه على القناه. بنعرض الفيديوهات دي مش دعاية او حاجة، مجرد فقط بنوضح ايه الفرق بين المسدسات، ويعني ايه اتش في ال بي، ويعني ايه ار بي، والكلام دون. ان شاء الله اخونا احمد دلوقتي هيخش هندخل الصوت، هيخش دلوقتي هيوضح لنا وهيشرح لنا ايه هو المسدس الاتش في ال بي دون، وايه هو الار بي. عايزين نوضح حاجه يا رجاله. الاتش في ال بي والار بي عاملين في الرايه حاجه اسمها او اي، اللي احنا زي ما شفناه على الكتالوج. الاو دي اللي هي بتكون شكل بيضاوي اللي معروف في كل المسدسات، وفي نظام جديد طلع اللي هو اسمه اي. الرايه بتكون شكلها عدل. الفيديو مجرد فقط للي حابب يجيب المسدس وياخد فكرة عن محتويات المسدس قبل ما يشتريه، يكون عارف. هنا مسدس اتش في ال بي، ان شاء الله الار بي بتاعه برضك هنعمل لكم فيديو ليه ونسيبه في التعليق المثبت، وهنسيب لكم قائمة تشغيل المسدسات اللي عارضين عليها جميع انواع المسدسات، الساتا والايواتا والديفيلبس والصيني ومش الصيني والرخيص والغالي وهكذا. بنعرض الفيديوهات ده رجالة بهدف ان لو حد حابب يجيب المسدس ويعرف ايه اللي مكتوب على الوش. العلبة اصلا بيجي معاها ايه، بيجي معاها كام بنتة، بيجي معاها كام مصفى. يعني المسدس ده جاي معاه بنتة ومعاه بنتتين تاني بلاستيك، إيه اللي مكتوب على الكتالوج، ياخد فكرة قبل ما يشتري المسدس. بص بيجي معاه المصافي اهون، تكون عارف تاخد عندك فكرة قبل ما تشتري المسدس، علشان خاطر لما تيجي تجيب تكون عارف انت هتجيب ايه والمسدس ايه محتوياته. فان شاء الله اخونا احمد يدخل بامر الله بالصوت دلوقتي يوضح لنا ايه هو المسدس الاتش في ال بي ده، يعني طريقة شغله ازاي، وايه الكلام اللي مكتوب عند المدخل بتاع الهواء. لان في عند مدخل الهواء تحت هتلاقي مكتوب 2 بار وفاصلة ماكس 2 4 واقل حاجة تشتغل على حاطط لك برضك هو رقم معين يعني، وهكذا. ان شاء الله اخونا احمد مشكور هيوضح لنا ايه الكلام اللي مكتوب عند كعب المسدس دون، واحنا بنتفرج على محتويات العلبة للي حابب يعرف المسدس. وان شاء الله نسيب لكم في التعليق مثبت الار بي اللي هو اللي احنا شايفينه دون ده برضك اللي هو بقى النوع ده ادي، والوش بتاع الاي هنسيب لكم ان شاء الله في التعليق المثبت الفيديو تفصيل عنه. وهنا المسدس لسه جاي من الكرتون اهو. نعتمد على بركة الله نسمع التوضيح من اخونا احمد. هتلاقوا ان شاء الله في التعليق المثبت قائمة تشغيل خاصة بجميع انواع المسدسات، الصيني والالماني والياباني. كل المسدسات اللي حابب ياخد فكره، عايز تجيب مسدس ساتا، اواتا، ليفيلبس، صيني مش صيني، انكو، اي بي تي، هتلاقي ان شاء الله موجود في قائمه تشغيل المسدسات. قبل ما تشتري المسدس راجع الكرتون الاول واقرا النشرات الفنيه وخد فكره. هتلاقوا ان شاء الله في التعليق المثبت ندخل بالتسجيل مع اخونا احمد يوضح لنا فرق الاختلافات وايه هو الكلام اللي موجود على المسدسات دوت. السلام عليكم. بص، بخصوص البيانات اللي على المسدس الاثنين بيقول لك ما تقلش عن 5 من 10 مينيمم، يعني نص بار. وده في أسوأ الظروف. نص بار دي لو انت قافل الرايه وبتعمل سبوت ريبير، وده يعني شيء مش مستحب، ولكن هو بيقول لك مينيمم في الار بي. وما تزيدش عن 2.4 بار. 2.4 من 10 المعتاد بقى والصحيح في النشره الفنيه وفي في الكتيب، وانا هبعتهم لك ان شاء الله على الواتس. هطبعهم لك وابعتهم لك. ان بيقول لك اشتغل البويه ب1.7 بار، 1.6 1.7 في الاتش في ال بي. ما تقلش عن 1.5 بار. لو هتعمل وش عفره بيقول لك لو انت هتدي وشين رص ووش عفره، انزل ل1.5 بار، مش اقل من كده، ولا هتبقى بترش تراب، البويه تنزل خشنه، الحبايه هتعلى، هيحصل معاك تبقيع، هيحصل معاك مشاكل. ده بالنسبه للاتش في ال بي. بقى انا الاتش في ال بي بشتغل على 1.7 من 10، 2 بار كتير. عشان كده لازم اقول لك التزم بالمنظم، سواء الديجيتال او المنظم اللي هو المؤشر. بالنسبه للار بي، خلينا الاول معلش في الاتش في ال بي اقول لك على حاجه بسيطه. الاتش في ال بي بياخد 2 بار بيخرج 7 من 10. ودي الميزه اللي هو فيه، ان هو بيوفر في البويه، فهو المخارج بتاعته ما بتخرجش اكتر من 7 من 10. عشان كده اقول لك ما تقلش في البار، لان 7 من 10 دي لو انت قلت
انا 1.5 هتبقى انت بترش ب5 من 10 ب4 من 10، فانت هتبقى بترش تراب. فهو مخصص للبويه. الار بي بيقول لك اطلع من 2 بار ل 2 و2. هو بيقول لك هنا ماكسيمم 2 و4، بس 2 و4 دي في اسوأ الظروف، لو انت بترش في مكان مفتوح وعايز الهواء ممكن يعاكس معاك وعايز تعمل تضاد للهواء، ولكن الرايه ما بتبقاش منتظمه، ممكن يحصل تخطيط، ممكن المسدس مع ضغط الهواء الشديد ما يعملش الرايه شكلها منتظم. فافضل شيء لرش الورنيش بالار بي 2 بار، لا يزيد ولا يقل. مسافه 15 سم، المسدس زاويه 90 درجه، هيطلع معاك شغل البونطه الهاديه الناعمه اللي انت عايزها بالظبط، زي البونط في نيسان، زي البونطه بتاعه تويوتا. لو عايز البونطه انعم بتزود 2 من 10، 2 من 10 بار، تخليه 2 و2، وتشتغل ال 15 سم ما يبقوش 20، ال 15 سم بشكل منتظم، وما تسيبش فلاش تايم بين الوشوش. يعني رشيت الوش ما تسيبش اكتر من 3 ل 5 دقائق فلاش تايم، عشان اول وش ما يشدش بسرعه ويعلي البلطه معاك، يعمل معاك راس دبوس. الحاجه الثانيه بيقول لك ما تديش الوش الاولاني عفره. كلمه السر في الورنيش لظبط الحبايه، ما تعفرش اول وش. ما فيش حاجه اسمها عفره في الورنيش. بينزل اول وش 70 80% رص ناعم، وبينزل تاني وش 100% بعدها من 3 ل 5 دقائق، او طبعا حسب تعليمات المصنع، ولكن ده المناسب جدا لساعتها. ويا رب بالتوفيق ليا وليك يا حبيبي، مساءك زي الورد. حبيبي يا احمد، ربنا يبارك لك في كل حياتك يا حبيبي، وحياتك كلها فرحة وسعادة، والله يبارك لك على المعلومات الجميلة دي. الحمد لله رجالة زي ما سمعنا. طبعا يعني ألف ألف شكر لأخونا أحمد اللي ربنا كرمه بالمسدس، ربنا يبارك له فيه، وأخونا أحمد برضك اللي شاركنا بالمعلومات القيمة الجميلة دي. فالحمد لله كده يا رجالة، زي ما سمعنا، يا رب الفيديو يكون حصل فيه فايدة. المجهود يا رجالة مجهود جماعي، يعني زي ما احنا شايفين فيديو بيكون مدته 5 دقايق 10 دقايق، ولكن يعني شوف كم واحد شغال عليه، ناس بتشارك بالفيديوهات، وناس بتشارك بالمعلومات ودعم فني، وناس بتمنتج، وناس بتراجع. يعني ما ننساش الناس الجميلة دي بدعوة حلوة رجالة. يعني طبعا أنا بشكر يعني أخونا أحمد وأخونا أحمد جدا، يعني إن هم ساعدونا في الفيديو الجميل ده. بصراحة أنا استفدت كتير من الفيديو من أوله لآخره، فأنا بشكر بصراحة يعني الناس الطيبة دي. وعايزين يا رجالة الكل يشيل نفس المسؤولية. يعني أنت عندك أي إضافة أي استفسار سيبها في التعليقات، وربنا يجزيكم خير يا رجاله على الفيديو الجميل دون. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.